صباح الخير. صلينا الفجر في الحرم المكي بالضبط في مكان الصفا والمروة. ان شاء الله دابا غادي نقلب على الطوبيس فين كاين، وغادي نطلع لغار حراء ان شاء الله يا رب الى كتب. ركبنا في الباص، قال لك راه نص ساعة ديال الطريق. الباص رقم 10. وصلنا لغار حراء، راه هو الفوق. حطنا الطوبيس عاد خصنا باش نوصلوا ليه. چاباتي. قلت لك كنفطروا بحال باكستاني. والله الا لحقت القهوة سخونة. الطرمو. بارك. قلت نسير حنا غاديين، قلنا شي ديال الطريق ونرجعوا لها. قال لك راه الدروج القدام مشدودين، خصك تمشي من مور هاد الجبل هذا، كاين نديرو شي طريق جداد. ولكن سولنا واحد اخرين قالوا لنا غير سيروا غير سيروا، والله ما تعرف شنو كاين. المهم هذه البداية ديال جبل النور اللي كاين فيه غار حراء، ولكن مازال ما عرفناش منين البداية ديال الدروج. حنا كنقلبوا معنا هاد الدراري هادو اليمنيين، ومعنا نور الدين اللي معايا في ال chambre والاخت ديالو. كنا وقفنا كلينا ديك التشاباتشي، وبحال الرغيف هو تشاباتشي، بحال الرغايف ديالنا المغاربة، بحال المسمن، وما مبدلين شوية. صديقي الطريق مغلوق هذا ولا ايش؟ هذا المتحف. تكونوا هابطين ندوزو للمتحف فاطمة. ياك؟ ملي رجعوا انت دير شي فيديو يكون زوين مختصر. وصلنا في المتحف، وقفنا توضينا، ما عرف نصليو جوج ركعات تما نطلعوا الغار حراء ان شاء الله يا ربي. الدنيا كتبان الدخلة ديالو نقية مزيانه. قالوا لنا داروا واحد الدروج جداد، ما عرفناش واش هما هادو ولا ماشي هما هادو. وكنتسنى دابا نور الدين الاخت ديالو يكملوا الوضوء ونلقاو الطريق ان شاء الله يا رب العالمين. اخيرا وجدنا الطريق، دروج ها هما هكا كيمشيو هكا حتى الفوق. قال لك كاين واحد 10,500 ولا 50 درجة، 10,500 ولا 50 درجة. حنا غادي نطلعوها ان شاء الله يا رب العالمين. نتمناو يدوز كلشي بخير وتكون القوة باش نطلعوا دغيا دغيا، ما نتعطلوش ان شاء الله يا رب العالمين. نطلعوا دغيا ونزلوا دغيا ان شاء الله، حيت الوالد خليته في الدار بوحدو. لكن راه هضرت معاه، خليت له الماكلة، خليت له كلشي. طريق الصعود الى غار حراء. الصعود الى غار حراء. انا يلا بديت حسيت بنفسي. الله يلا عاد بديت رعبت. هاد الدرجة الاولى اقسم بالله. هذا الطريق الجديد ديال داروا سبحان الله على عقبات الرملة، ماشي بحال الاول اللي كان كامل دروج. من واحد العقبة واقفة، عاد وصلنا هنا كيبان برج الساعة راه هو. انا على الدرجة الاولى رعبت. الناس كاملة كترتاح، كانت عقبه. Vraiment طويله. برج الساعة راه هو كيبان. طلعوا حتى الفوق تما فين كاين غار حراء. Let's go, let's go. سبحان الله، كيعطيش بظهره، زعما غيرجع غيهبط marche arrière. سبحان الله العلي العظيم. حتى في المسجد الحرام كيكونوا بحال هكا، ما كيعطيش الكعبة بظهره. نور الدين والاخت ديالو. Let's go حاج، let's go, don't stop, don't stop. No, I'm just trying to do YouTube. I'm just start. Where are you from? Afghanistan. Nice to meet you. I'm from Morocco. Yeah. Thank you so much. That's hard road, huh? It's sacrifice. سولني قالوا شي YouTuber، انا كنحاول عاد كنبدا، مازال طريق الفوق. سولني قال لي سميت ال chaîne اليوتيوب ديالي، قلتها له واخا ما عرف يكتبها، ولكن قلتها له ما فيا ما نشرح ولا نوريه كيفاش يكتبها. ما خصنيش نوقف، اذا وقفت غادي يبرد فيا الدم وغادي صعيبة شي شويه. مازال غير الدروج الفوق. يلا بسم الله. طلع واقفة نيت. شوف هاد ال vue اللي كاين هنا. هذا راه قد برج الساعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. الدروج القدام. This is old. YouTube? I'm just try do YouTube. YouTube? Yeah. Blogger? Blogger, yeah. السلام عليكم. وعليكم السلام. Where are you from? هون. كما كتشوفوا مسكين جزائري لقينا صدفة في الدروج جبل عرفة، قال خدامين معاه ست مغاربة، ستة المغاربة الله يعمرهم الدار. هو معلم زلايجي كيخدموا معاه معلمية مغاربة، كيشكرهم وكيقول الحمد لله مغاربة صنايعية و confiance. كما سمعتوا حنا باقيين طالعين، عرقنا. شوف دروج واقفين، ماشي واقفين. من عندي اي واحد زي العمرة ولا الحج، من حد باقي عنده الصحة ديالو شوية، باقي عنده الركابي وباقي يشد الطريق شوية، يجي يطلع العرفة. من حد باقي عنده الصحة ديالو، ماشي حتى يكبر وبغى يطلع ويتعذب. حد باقي صغير يطلع. السلام عليكم. تبارك الله شحال الحمام. خصني نوقف نجبد الماء من الشكاره، كما خصنيش نوقف باش ما نبردش. تبارك الله شحال الحمام. تبارك الله الحاج. العرق منين هابط. كون درت شي 20 ولا 25 دقيقة ان شاء الله. الحاج شحال كون درنا تقريبا؟ 20 دقيقة، 25 دقيقة. ناريت على 28 هكذا. 28. شوف شحال راه يصير. ما عنديش التليفون. شوف كان هنا الا تشوف. لا، ما يبانش الضو قليل. هادي 8 47. ايه صافي شحال؟ 20 دقيقة. ايه 20. تبارك الله درنا 20 دقيقة الحاج. تبارك الله، الصلاة على النبي، راه مازال شباب. شفناش الناس كيصليو هنا. السلام عليكم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. لحقنا. الحمد لله. يمكن هذا هو المدخل ديال غار حراء. تبارك الله والسلام. اذا فيه التزاحم، فيه بزاف. ها وها ابراهيم، اين فيه التزاحم؟ بزاف كاع. إيه. ها يا سيدي. كنت باغي ندخل ولكن عاوتاني التزاحم من المبطلات ديال العمره من كي دخلنا. ماشي مزيان التزاحم. لا لا. الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن هذا الشيء، ياك الحاج؟ ممنوع التزاحم الحاج، ياك؟ هذا وين تاع الرسول يحبوا بالقراءة. زحام بزاف الحاج. انت الاولى، تفضل. انديا، باكستان. الحمد لله. المهم انا محاش نهبط لتحت حيت الزحام ماشي مزيان الزحام اصلا. الزحام نساء ورجال، عندك ما تقيس النساء، عندك ما تقيس. خصنيش تمشي للعمره ديالي. اذا نقدروا نصليو ولا شركيعات، واخا هي ما فيهاش الركعات، ولكن غادي نصلي جوج ركعات حمدا وشكر، ماشي شي حاجه واحده اخرى. على نور الدين الاخت ديالو فين وصلوا؟ لا اله الا الله. محمد رسول الله. شوف كيبقى التخلف هو التخلف، صح الله. من كيكتب سميتو هنا لا زعما الله اعلم، الحجر كامل فيه السميات مكتوبين، علاش؟ الله اعلم علاش. نحن هابطين، الهبطه ماشي بحال الطلعه، فهمتي؟ خير ما جزيت. اللهم جزينا خير ما جزيت. سي نور الدين كيقول الاخت الدعاء. محمد وعلى ال محمد. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين. الناس كيتعدوا مساكن. الهبوط الهبوط. لا هابطين الحمد لله. الهبطة ماشي بحال الطلعة، باقي كيصاوبوا. الحمد لله حنا قررنا نوصلوا. منين طلعنا لهيه، دابا غندخلوا هاد البيت ديال الزاج. ملي كنا طالعين كانوا كيرحبوا بينا، كيقول لك زيد تفضل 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 تفضل، ما عرفناش شنو كاين. دابا غادي ندخلوا نشوفوا شنو كاين، من تما غادي ندوزو لهيكل المتحف ونشوفوا شنو كاين. المهم خليكم معنا. قلت لكم مركز التفويج، مركز تفويج الزوار الى غار حراء. دخلوا نفوجوا. ندخلوا نفوجوا، اصلا محتاجين نضلوا نجلسوا. كنت شي قسم ساعة ولا قسم ما نشوف شنو كاين لداخل. شنو كان غادي تشوفوا ان شاء الله. اللي كاين البيع والشراء هنا. بسم الله. غير معلومات جيولوجية. جبل مخروطي الشكل يتميز بقيمته التي تشبه سنام الجبل. معلومات جغرافية. يقع جبل حراء في مكة المكرمة شمال شرق المسجد الحرام، يبلغ مسافة بين جبل حراء والمسجد الحرام 4 كيلومتر. معالم قريبة: قلب مسجد الحرام، وادي إبراهيم، مشعر منال، جبل تابير. شوفوا، خصنا نشوفوا هادشي مساحة الجبل، خصنا نشوفوا هاد وادي إبراهيم، هاد جبل التابير. جبل التابير أول مرة كنسمعو. افتحوا شوية شربوا. ديما كنعمروا من المسجد. كنا وصلنا للمدخل فين كاين المتحف. هو كيقول لك المتحف، ما المتحف شو climatiseur. قهوة وفيه. كيطلق الضبابه، يجيو العرايش يشوفوا الضبابه كيفاش دايرة. حنا عندنا العرايش ديما الضبابه بحال هكا. والله دابا تجي وتشوف. هذا معرض الوحي. في المعرض يعاودك على من اول النزول، اول الانبياء الى خاتم الانبياء محمد صلى الله عليه وسلم. وكان دخلها بفلوس، سولته بشحال، قال لك خصك تسول الشباك راه هو. والما يجري قدامي. داي معلومة شحال داير ال ticket وصافي. انا ال ticket ما ندخلش. الريال واحد هي 63 درهم، 60 درهم باش تعرف القصة ديال الأنبياء من الأول حتى الآخر. اليوتيوب فيه كلشي. كيطلقوا زعما بحال اللي الهواء كيرطبوه شوية. كانت هذه عند انوار كرادة يسقي بها الزردة القوطاقوط. شوف كلها تيطلعوا بالي. دابا غادي نقلبوا على محطة ديال الطوبيسات باش نقبضوا الطوبيس ونرجعوا ان شاء الله العلي العظيم. ان شاء الله العلي نلفوه ولا نلفوه. واللي بغى يمشي لغار حراء عليه بالباص رقم 10، هو يديه وهو يجيبو ب4 ريال الواحد، وكيتعاملوا. حنا قطعوا لنا غير جوج ورقات في ورقة واحدة. بصح والله ما عمرك كيفاش الناس كبار طلعوا تيهبطوا ما تيخلصوش. السي نور الدين هذا فابور اخويا. اذا حتى في الاول مشينا كنشوف فابور وزربوا علينا صافي. انا دابا سير هذه 11 وربع. تبارك الله الشمس كتدوخ. حنا راه كيما شفتوا من الفجر صلينا الفجر، صلينا الصباح، قبطنا الطريق لغار حراء. عرقانين عيانين كراتين، ندوش ونتكا شوية. مشي نشوف الوالد راه في الدار، خليته بوحديتو، ولكن خليت له كلشي ديالو وريتو له. هادو معتبرين عاد جاو باش يديروا الطواف دابا ويديروا العمرة ديالهم، تقبل الله منهم. شوف المؤطر كيفاش داير، فرق كبير بين المؤطر اللي كان معنا والمؤطر هذا. بعد مرة الماء ديال زمزم وغادي نمشيو نركبو في الطوبيس اللي كيدي للاوتيل، نرتاحو شوية ان شاء الله. Vraiment حيت عيينا وعراقينا بزاف. الطوبيس راه فابور، خصك تشوف اين اوتيل تاع تمشي له وتقرا العنوان ديالو وغادي تمشي. غنقلبوا على ابراج كسوة، ابراج كسوة، ابراج كسوة. ها هو مجموعة فنادق الضيافة. هادشي ماشي قلتي نمشي للضيافة، ها هذا ابراج كسوة. पीछे वाले डोर से। ونحن وصلنا. شكرا على المشاهدة، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله.